جسدك البكر قصيدة للشاعر المغربية أسماء غريب مقيمة في إيطاليا أو بإيطاليا. في هذا الصباح استيقظت من سباتي العميق وبحثت عنك فلم أجدك بالقرب مني، وحينما استفسرت عن غيابك قال لي الجندود إنك ما زلت في سفرك البعيد أو في نومك وخدرك اللذيذ، لماذا تفعل هذا وأنت تعلم جيدا أن العرفاء لا ينامون أبدا، لماذا لا تترك الكأس من يديك وتأتي إلي على الأقل لكي تعترف أمامي بنفسك أو فشلنا الرميم، على الأقل لكي تعترف أمامي بنفسك أو فشلنا الذريع. نعم أن نقول هل الآن تقول الشاعر، نعم أن نقول هل الآن معا أمام الملأ، لقد فشلنا نحن العرفاء فشلا كبيرا في كل شيء، وما بقي في الساحة منا سوى المهووسين والممسوسين. قل لي لماذا تتمسك بالسر مثلهم، بل أي سر هذا الذي يقودنا جميعا إلى الهاوية؟ أهو سر العين الحوراء في القلب الكبير، أو الشجرة الملتهبة في أعماق سحاب جبهتك الصنوبرية؟ تلك مضحوكة بل كذوبة صدقها الجميع، لماذا لا تقل إنها عين إبليس وتريح الناس من هذا العذاب المريب؟
لماذا لماذا لا تقل إنه يراقبك في كل شيء؟ لماذا لا تقل إن العرفاء سقطوا في شراك وما كان كان يا للعار يا صاحبي يا للعار يا صاحبي جسدك جسدك بل محرامك الوحيد كان يجب أن تخلقه جيدا وتحميك القلعة من الدخلاء. اليوم أصبح فندقا بين قوسين لكل مشرد ومرحى وكل فمرحى وألف مرحى يدخل كل من هب ودب لو كان الهواء يبا. أما ترانا يا للعار يا صاحبي جسدك بل محرابك الوحيد كان يجب أن تخلق حدد كان يجب أن تخلقه جيدا وتحميه كالقلعة من البخلاء. اليوم أصبح فندقا يدخل كل من هب ودب من أهل العوالم الأخرى. ستقولني إنهم يحدثونك عن القديم الجديد وأرد عليك وهم وكذب. فالقديم الجديد المتعالي الظاهر الباطن العليم السميع. ستقول لي إنهم يحدثونك عني وأرد عليك وهم وكذب. فالعليم واهب الحال سيد الأكوان لا يحتاج لأحد ينوب عنه في جسده. لقد تحدث إليك منذ خلقك وهذا يكفي وهو بداخلك قبل النفخ وهذا يكفي وما عداه حبولة وقعت فيها أنت
وغيرك من سحبك أيها العارف الغارق في بحر الوهم. لماذا لا تدع الصياح يطرق بابك؟ لماذا لا تفتح له قلبك مثلي؟ لماذا لا تصر؟ لماذا تصر على التوهان في حلبات الرقص وساحة الدوائر والنجوم والكواكب؟ لماذا لا تصعد إلى حبل الجنجرة لوحدك بدون دخيل ولا رفيق؟ لماذا لا تسلب ذاك القلب العتيق وتخلصه مما هو فيه واطرد الملوك والسحرة والشعراء أهل الدجل والحسناوات من كل أرض وكوكب وعود الليل؟ أنا وحدي جسدك الذكر الأول، وكلمني كما كنت تفعل منذ الأزل بلغتنا التي لا يعرفها أحد سواك، بلغتنا التي لا يعرفها أحد سواك. أراميتك الأولى وسنسكريتيتي الثانية، وسنسكريتيتي الثانية.